حلالك بس وقت كنتي، بلاد ما فيها زول جعان، بريدك والله يا بلدي، غرامك عمر يوم ما هان. حلال أيام زمان، أيام البساطة، أيام العيشة فيها كانت بسيطة جدا بس حلوة شديد، شعور بالأمان وراحة البال، صوت الضحكة مع الأحباب، شاي المغرب مع الجيران، اللمة والونسة مع الأصحاب. فجأة يتبدل كل شيء، من بسيط لمعقد، ومن رخاء لفناء، وكل زول همه بقى فيه إنه كيف يجني المال الحلال ويصرف على نفسه وأسرته، بيتعب كتير بس عشان يقدر يعيش، مع إنه بلدنا ملانة كنوز بس للأسف نهبوها وأساءوا استخدامها من دون ما يفكر في الشعب المسكين. الشعب السوداني صبر كتير، لكن بعد كذا فجر الخلاص قرب، دوام الحال من المحال، مصيرها تسقط ويسقط الحرمنا من نعم وخيرات بلادنا، ومصيرنا نرجع عزاز زي ما كنا أول.